السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نانستاليو Ollama في ال PC ديالنا ونخدموا به AI محليا بلا انترنت. كنمشيو للموقع الرسمي ديال Ollama، كنحملوا النسخة اللي مناسبة لل système ديالنا، Windows، Mac ولا Linux. منين كيسالي التحميل كنفتحوا الملف. L'installation سهله، غير next، next، install. من بعد التنصيب كنحلو terminal ولا CMD وكنكتبوا هاد الامر: ollama run llama 3.2. كنستناو حتى يكمل تحميل الموديل، ودابا تقدر تهضر مع ال AI ديالك محليا. الميزة الزوينة في Ollama هي تقدر تشغل بزاف ديال الموديلات حسب الاحتياج ديالك، غير بدل اسم الموديل وخدم به. وإلا بغيتي تعرف الموديلات المتوفرة ولا تفاصيل أكثر، دخل لل GitHub ديال Ollama وشوف ال documentation الرسمية. إلا عجبك الفيديو دير like وما تنساش تشترك باش يوصلك الجديد.